شنو غيوقع إلا عرفنا باللي العمل الجاد لساعات طويلة، داك الجهد العضلي والذهني اللي كيبذلوه أغلب الناس نهار وليل، هو في الواقع أسوأ طريقة باش الواحد يبني ثروة أو يحقق استقرار مالي؟ هالتساؤل كيبان صادم في البداية. بصح صادم بزاف وكيعاود يخلي الواحد يتأمل في الحياة اليومية ديالو، حيت كنشوفوا أشخاص كيدوزوا سنوات وسنوات في دوامة ديال الخدمة، ولكن في الآخر ملي كنجيو نشوفوا الحصيلة المالية ديالهم كنلقاوها زعما شبه منعدمة. وي، بحال إلا كاين شي حاجز خفي كيحبسهم. تماما، حاجز خفي كيمنعهم من أنهم يتنفسوا ماديا. الأغلبية كتربط هذا الشيء بالحظ أو بالظروف أو بنقص في المدخول، ولكن اليوم في هذا التحليل المعمق غادي نغوصوا في واحد المصدر اللي كيقلب هذه المفاهيم كاملة رأسا على عقب وكيعطينا نظرة مختلفة تماما. الكتاب سميتو The Black Book of Wealth المنسوب لجيمس كول. وهذا المصدر ماشي مجرد دوك النصائح السطحية ديال كيفاش الواحد يوفر ثمن قهوة باش تولي غني. لا، هاد الجلسة التحليلية اليوم اللي مهمة ديالها هي استخراج وتفكيك داكشي اللي كيسمى الكاتب الهندسة العميقة للثروة. واخا أجي نفكوا هذا الموضوع، واش الفقر أو المعاناة المالية هما فعلا نتيجة ديال قلة الدخل، ولا كاين شي سر آخر في الهيكل ديال اللعبة بالراسها؟ المثير للاهتمام هنا هو أن هذا الكتاب كيبني الأطروحة ديالو على فكرة قوية ومخالفة للمألوف تماماً، اللي هي أن المعاناة المالية فجذورها العميقة ماشي مرتبطة بنقص الأموال ولا بقلة المجهود. المسألة بكل بساطة هي مسألة جهل بواحد القواعد خفية اللي كتحكم المال. الأثرياء الحقيقيون يفهمون هذه القواعد وكيفهموا الميكانيزمات ديالها وكيطبقوها بشكل منهجي. يعني بحال إلا كاينين جوج ديال العوالم وكل واحد خدام بقواعد شكل. نيشان، إلا بغينا نقربوا الصورة نتخيلوا أن بناء الثروة بحال بناء عمارة. الشخص اللي ما عندوش التصميم الهندسي الأساسي مهما كان المجهود اللي غيبدله في وضع الياجور والسيمان كل نهار، العمارة في التالي غادي تريب. حيت الساس ما كاينش أصلا. وحيت الهندسة العميقة غايبة. الثروة ماشي ضربة حظ، هي هندسة كتحتاج فهم طبيعة المواد اللي كنخدموا بها، وهاد المواد هي العقلية، الهياكل الاقتصادية والعادات الأوتوماتيكية. هاد التشبيه ديال الهندسة كيوضح بزاف ديال الحوايج الصراحة. بحال إلا شي شخص جالس كيلعب ماتش ديال الشطرنج، ولكن هو في دماغه كيعتقد أنه كيلعب داما. القواعد مختلفة تماما. بصح تشبيه واعر هذا. حيت هو كيحرك البيادق بناء على قواعد الداما، وخصمه اللي فهم باللي اللعبة هي الشطرنج كيبني استراتيجيات معقدة. النتيجة الحتمية هي أن الأول غادي يخسر ديما، وخا يكون كيبذل مجهود كبير وكيفكر بجهد. وهذا الشيء كيدينا نتسائلوا، إلا كان المجهود بوحدو ماشي هو الحل، إذا المشكل كيبدا قبل كاع ما الشخص يبدا يخدم. المشكل كاين في ديك الخريطة أو التصميم اللي في دماغه، وهذا هو الجانب النفسي اللي كيركز عليه المصدر تحت اسم سيكولوجية المال. واو، يعني قبل الفلوس كاين الدماغ هو الأول. الكاتب كيقول باللي الثروة كتبدا من المعتقدات الذهنية، وكيهضر على واحد المفهوم خطير سميتو برمجة الندرة. واش هاد الشيء كيعني زعما أن الدماغ ديالنا خدام بشي نظام تشغيل قديم بحال إلا كنقولوا ويندوز 95 وحنا كنحاولوا نخدموا به برامج ديال 2026؟ التشبيه ديال نظام تشغيل ويندوز 95 عبقري جدا، وأكاديميا هادشي اللي كيوقع فعلا في الدماغ البشري. شوف، برمجة الندرة ماشي غير مجرد أفكار سلبية، هي حالة عصبية ونفسية معقدة كيتبرمج عليها الإنسان من الصغر غالبا، ياك؟ تماما، غالبا من الصغر، نتيجة للمحيط ديالو أو التجارب القاسية اللي داز منها. ملي الدماغ كيولي مبرمج على الندرة كيعتبر أن الموارد ديما قليلة وغادي تسالي. النتيجة، الدماغ كيدخل في واحد الحالة ديال البقاء survival mode. يعني كيولي خايف ديما. وي، في هذه الحالة الجزء المسؤول عن الخوف في الدماغ اللي هو الأميجدالا كيولي هو اللي كيسير القرارات وكيفرز هرمونات التوتر بحال الكورتيزول. لحظة، واش هادشي كيعني أن الدماغ حرفياً كيعطل القدرة ديالو على التخطيط للمستقبل، حيت كيكون مخلوع ومبرزط غير مع الخلاص ديال الكرا ديال غدا، زعما كيكون في وضعية إطفاء الحرائق اللحظية؟ تماماً، هذا هو الميكانيزم الحقيقي. الدماغ ملي كيكون في حالة بقاء كيعمى كلياً على الرؤية الاستراتيجية البعيدة المدى. ما يمكنش الواحد يفكر في استثمار ديال 10 سنين وهو العقل ديالو مبرمج يخاف من غدا. هادشي خطير بصح. خطير بزاف،
وهادشي كينتج عليه سلوكيات مالية مدمرة بلا ما يحس الشخص. مثلا الخوف الشديد من أي فرصة استثمارية حيث كيشوفها كمخاطرة بالموت، أو التعلق المرضي بالراتب الشهري كأنه قشة النجاة الوحيدة. وكاين مظهر آخر غريب لبرمجة الندرة كنت لاحظته، وهو الاستهلاك المفرط. كتشوف شخص كيشري حوايج أو سيارات غالية غير باش يبان لابس مزيان أو عايش مزيان، وهذا كيكون غير ميكانيزم دفاعي باش يغطي على داك الإحساس الداخلي بالنقص والندرة. وي، هذا فخ كبير كيوقعوا فيه بزاف ديال الناس. الحل اللي كيطرحوا الكتاب هنا هو تفكيك هذا البرمجة والوعي الذاتي العميق. كيفاش زعما الوعي الذاتي؟ يعني الشخص خاصو يراقب راسو ويسول راسو ديما، واش هاد القرار المالي اللي غناخد دابا مبني على الخوف ولا مبني على استراتيجية واضحة؟ خاصو يشوف المال كأداة كتشري الحرية والخيارات، ماشي كوحش كيخلع. هذا النقلة من نظام تشغيل مبني على الخوف لواحد مبني على استراتيجية كتحطنا قدام واحد تحدي كبير الصراحة. المصدر كيقول باللي باش نتخلصوا من برمجة الندرة خاصنا نصححوا أكبر مغالطة، اللي هي الخلط بين جني المال وبناء الثروة. بالضبط، الخلط بين الدخل اللي هو الراتب قصير الأمد والثروة اللي هي الأصول وأنظمة الدخل والحماية. ولكن هنا كيبان واحد الاعتراض اللي كيفرض راسه بقوة. شنو هذا الاعتراض؟ من الناحية العملية، أليس الراتب العالي هو الخطوة الأولى الضرورية؟ كيفاش يمكن الواحد يفكر في بناء الأصول والرافعة المالية إلا كان الدخل ديالو بالكاد كيكفي باش يغطي المصاريف الأساسية ديال الكراء والماء والضوء؟ سؤال منطقي جدا. واش ماشي من المنطقي إن نركزوا على زيادة الصالير هو الأول؟ واش هذا الرافعة المالية ما تتطلبش أصلاً رأس مال باش تبدأ؟ هاد الاعتراض في محله تماما، والواقعية كتفرض علينا نعترفوا بأهمية الدخل كخطوة أولى أكيد. الكتاب ما كيقللش نهائيا من الأهمية ديال الدخل الناشط، ولكن الخطر اللي كيحضر منه هو الوقوف عند هاد الخطوة. يعني المشكل ماشي في الدخل برأسه، المشكل فاش كنحبسوا تما. نيشان، المشكل كيوقع ملي كيولي زيادة الراتب هو الهدف النهائي في حد ذاته، وهذا هو الفخ اللي كيتسمى بسباق الفقر. الميكانيزم ديال هذا الفخ هو ما يسمى بتضخم نمط العيش. لايف ستايل كريب. كلما زاد الراتب كيزيد الشخص في المصاريف ديالو، كيبدل الطوموبيل، كيكري دار كبر، وكيولي ديما محتاج يخدم كتر باش يخلص داكشي اللي عليه. يعني الدخل كيتزاد والمصاريف كتزاد معاه في نفس الوقت. تماما. أما بخصوص الرافعة المالية أو ليفرج، الجميل في الهندسة العميقة للثروة هو أنها ما كتقتصرش غير على المال. إذن الرافعة ماشي ديما كتعني الفلوس، شنو كتعني من غير هادشي؟ شوف، الرافعة هي القدرة على تحقيق نتائج مضاعفة بجهد أقل. إذا ما كانش عند الشخص رأس مال، كيقدر يستعمل روافع أخرى بحال رافعة الوقت أو رافعة المهارة اللي كتسمى سويت إكويتي. مجهود العرق. تماماً. الأثرياء ما بيركزوش غير على شحال كيربحوا في الساعة، بل بيركزوا على بناء حوايج بتخدم عليهم وخاصهم منعسين. يقدر هذا الأصل يكون كتابة كود برمجي في الليل كيتباع كبرنامج، يقدر يكون بناء قاعدة جماهيرية ورقمية، أو تعلم مهارة نادرة قد تعطي قيمة مضافة عالية. الفكرة هي أن ذاك الجهد أو الدخل القليل خصه يتستعمل كوقود باش تتبنى هذه الأصول الملموسة أو غير الملموسة، مش كغاية للاستهلاك المباشر. هادشي اللي كاين. إلا بقى الاعتماد غير على المجهود الشخصي، فالواحد كيبقى ديما محدود ب 24 ساعة اللي كاينة في اليوم. إذن الهدف الحقيقي هو فصل الوقت عن الدخل باش داك الدخل النشط يتحول لأصول كتنتج دخل غير نشط. ولكن باش نفهموا مزيان كيف هاد الأصول والروافعات المالية تخدم، المصدر بيقول باللي خصنا ضروري نفهموا البيئة أو النظام الهيكلي اللي كتعيش فيه هاد الأصول. وهذه نقطة جوهرية في الكتاب. وهنا الكاتب كيشير لواحد النقطة تاريخية ومفصلية، التحول اللي وقع في النظام المالي العالمي سنة 1971، سنة التغيير الكبير. الكاتب كيأكد باللي الثروة ماشي غير قرارات فردية معزولة، بل هي هياكل وأنظمة، واللي ما فهمش شنو وقع في 1971 ما عمره غادي يفهم كيفاش كتحرك الفلوس اليوم. إذا ربطنا هذا بالصورة الكبرى غادي نلقاو باللي هذا التاريخ بدل قواعد اللعبة كلها. باش نقربوا هذه الفكرة المعقدة، الاكتفاء بالادخار التقليدي في هذا النظام الحديث بحال إلا شي واحد كيحاول يخزن مكعبات ديال الثلج في وسط الصحراء وكيستغرب علاش كيدوبوا. بدل ما يستثمر الجهد ديالو في بناء ثلاجة اللي تحمي داك الثلج، كيبقى غير يجمع فيه وكيشوفو كيتبخر. إذن
أشنو كيعني هاد الشي كامل؟ كيفاش هاد التشبيه كينطابق على داكشي اللي وقع في 1971؟ هاد التشبيه ديال المكعبات الثلج والصحراء هو المدخل المثالي لفهم الميكانيزم ديال صدمة 1971. في ذاك العام وقع قرار تاريخي فك ارتباط الدولار الأمريكي وبالتالي أغلب العملات العالمية بالذهب. يعني قبل هذا التاريخ كانت الأمور مختلفة. قبل 1971 كانت العملة عندها تغطية مادية، كل ورقة نقدية كانت كتمثل كمية معينة ديال الذهب، يعني القيمة كانت نوعا ما ثابتة. ولكن بعد هذا التاريخ النظام العالمي دخل فيما يسمى بالعملات الورقية أو الإلزامية فيات ماني، اللي هي الفلوس اللي كنستعملوا دابا. تماما. هاد العملات كتستمد القيمة ديالها غير من ثقة الناس في الحكومات، وهادشي كيعني أن الحكومات تقدر تطبع الفلوس وقت ما بغات. وهنا فين كتدخل ديك الصحراء اللي كتذوب الثلجي. بالضبط. عملية طباعة الأموال المستمرة كتخلق التضخم، والتضخم هو ديك الحرارة ديال الصحراء. ملي كتحتفظ بالفلوس نقدا القدرة الشرائية ديالها كتأكل بشكل صامت وخفي. 100 درهم ديال اليوم ماشي هي 100 درهم ديال قبل 10 سنين. واو، يعني الفلوس كتمشي قيمتها بوحدها وخا ما نتقيسهاش. الأثرياء فهموا هاد القاعدة الخفية، وفهموا باللي 1971 هو العام اللي طفوا فيه الثلاجة على المدخرات النقدية. أيوض ما يخبي الفلوس تحت زليجة، بداو كيبنيو ديك الثلاجات اللي هدرتي عليها باش يحموا المجهود ديالهم. وأشنو هي هذه الثلاجات من الناحية العملية؟ زعما كيفاش كتخدم؟ الثلاجات هي الهياكل والكيانات القانونية، بحال تأسيس شركة للتعامل المالي بدل التعامل كشخص ذاتي، والحسابات الاستثمارية المحمية، والأهم هو الأصول الحقيقية اللي القيمة ديالها كتطلع مع التضخم. بحالاش هالأصول؟ بحال العقارات، المعادن النفيسة، أو حصص في الشركات الناجحة. من اللي التضخم كتطلع قيمة هذا الأصول حتى هي كتطلع، وهيك تمهذ الثروة. النظام تغير، واللي باقي كيلعب بقواعد ما قبل 1971 وكيعتمد غير على الادخار، كيشوف المجهود ديالو كيتسرق منه ببطء. يعني ضروري من بناء هذه الكيانات للحماية. بناء هذه الكيانات القانونية كيعزل الذمة المالية الشخصية للإنسان على المخاطر، وكيعطيه امتيازات ضريبية وحماية كتخلي المال يكبر بأمان ويوصر لأجيال. هادشي كيخلي الواحد يحس بحال إلا راه عايش في واحد الماتريكس مالي، والقواعد الحقيقية للعبة مخبية عليه. ولكن واخا نفهموا هاد الهياكل الاقتصادية العميقة ونبنيو الشركات ونشريو الأصول، كيبقى الإنسان هو الإنسان. بالصح، العامل البشري ديما حاضر. المصدر كينبه لواحد الحاجة مهمة: المعلومات والأنظمة بوحدها ما كافياش، الأهم هو الانضباط، حيث الإنسان قادر يدمر هادشي كامل في لحظة اندفاع إلا ما سيطرش على العواطف ديالو. العواطف هي العدو الأول ديال الاستثمار العقلاني. الكتاب كيطرح هنا مفهوم كيسماه الصبر المركب، وضرورة اتخاذ القرارات بمنظور كيتجاوز 5 سنوات الفوق، مع التحذير من الفخاخة العاطفية. ولكن خليني نسولك، واش هاد الصبر المركب هو غير مجرد مصطلح أكاديمي مزخرف للانتظار السلبي الطويل، ولا كاين شي آلية خفية كتجعل هاد الصبر مركباً بحال الفائدة المركبة؟ سؤال في محله، وهذا هو لب الموضوع. الفرق بين الانتظار السلبي والصبر المركب هو بحال الفرق بين شي واحد جالس كيستنى الشطة تصب باش يشرب، وشي واحد كيبني سد أو قنوات باش يجمع ديك الشطة ويوجهها. تشبيه زوين هذا. الانتظار السلبي هو أنك تشتري أصلاً وتناعس وتتمنى الأمور تحسن. أما الصبر المركب أكاديمياً وعملياً هو نشاط مستمر يعتمد على بناء أنظمة وعادات يومية وأسبوعية كتخدم بشكل أوتوماتيكي. يعني بحالاش هاد الأنظمة الأوتوماتيكية اللي كتغنينا عن العواطف؟ ملي كنهضروا على الفخاخ العاطفية خصنا نفهموا باللي العقل البشري مصمم بيولوجياً باش يقلب على المكافأة السريعة والسهلة، وهذا هو الطمع، أو يهرب من الألم اللحظي، وهذا هو الخوف ملي كتطيح الأسواق وكيبيع الشخص بالخسارة. يعني الدماغ كيقلب ديما على الطريق الساهل ولا كيهرب من الخطر بالزربة. وإلا بقى الإنسان كيعتمد غير على قوة الإرادة باش يقاوم هذه المشاعر كل نهار، غادي عياه، حيث قوة الإرادة علمياً هي طاقة كتنفذ أو ما يسمى باستنزاف الأنا. إذن شنو هو الحل في هذه الحالة؟ الصبر المركب كيعني أنك كتحط نظام مالي كيتم بشكل آلي، مثلاً اقتطاع شهري أوتوماتيكي من الحساب البنكي للاستثمار،
قبل قاع ما تشوف دوك الفلوس وتفكر تخسرهم. واو، يعني الأتمتة كتاخد القرار من يد المشاعر ديالك. تماما. مع مرور الوقت داك الجهد الصغير والمستمر كيتراكم والنتائج ديالو كتضاعف. ملي الشخص كيعود دماغه يشوف الأمور بمنظار 10 سنين، ديك التقلبات اللحظية للسوق ما بتعني ليه والو، وما كيبقاش ضحية للاندفاع اللي كيدمر الثروة. هنا فين كتولي القضية مشوقة ومترابطة بزاف، حيث الحفاظ على هذا الصبر المركب وهذه العادات الأوتوماتيكية شبه مستحيل إذا كانت البيئة المحيطة بالشخص كتلعب دور عكسي وكتجر اللور. البيئة عامل حاسم بلا شك. المصدر كيركز على أن البيئة، سواء الأصدقاء، العائلة، وحتى المحتوى اللي كيستهلكوا الواحد في التليفون ديالو لساعات يومياً، هم اللي كيبرمجوا العقل إما على الندرة أو على الوفرة. الأثرياء كيبنيو دوائر كتدعم النمو وكتشوف الفرص. بالصح، ولهذا البيئة ديالك هي رأس مالك. وفي نفس السياق المصدر كيتطرق لخطورة البيئة الاقتصادية الحالية، وكيقول باللي الاعتماد على وظيفة واحدة في الاقتصاد الحديث هو أخطر حاجة ممكن يديرها الشخص، وكيهدر على مسارات الدخل الحديثة كبديل، الأصول الرقمية، والأهم هو تحويل المهارات لمنتجات قابلة للتكرار أو التوسع scalability. القابلية للتوسع هي المفتاح دابا. يعني بدل ما الشخص يبيع وقته بالقطعة كيولي يبيع قيمة متكررة. كيفاش هاد البيئة كتقدر تبدل كل شيء في الدماغ ديالنا؟ الجانب السوسيولوجي والنفسي ديال البيئة عنده تأثير حاسم، لأن الدماغ البشري كيخدم بما يسمى بالخلايا العصبية المرآتية mirror neurons. الإنسان هو فعلياً محصلة ديال المحتوى اللي كيستهلكه والأشخاص اللي كيجلس معهم. يعني كنبداو نقلدو داكشي اللي كنشوفوه بلا ما نحسو. تماماً. إلا كان المحيط كله كيهدر غير على الاستهلاك، الماركات والشكوى من الظروف، فالدماغ كيتبرمج لا إرادياً على الندرة والتقليد الأعمى باش يندمج مع داك المحيط. العكس صحيح، البيئة الداعمة كتوفر درع واقي وكتخليك تشوف الفرص اللي هدرنا عليها. وهاد الشي كينطبق حتى على النظرة ديالنا للخدمة والمدخول. وبخصوص الوظيفة الواحدة، مهما كانت مستقرة ظاهرياً، فهي كتحط الشخص في خطر انهيار كلي للدخل في أي لحظة بسبب أزمة اقتصادية أو تغير تكنولوجي. الميكانيزم اللي كيقترحه الكتاب هو بناء شبكة أمان عبر منظومة دخل متعدد. والسر هنا هو ديك الكلمة اللي قلتي، القابلية للتوسع. سكالابيليتي. مثلا أستاذ كيقري السوايع الإضافية، هو هنا كيبيع وقته، وفي النهار كاين غير 24 ساعة، ولكن إلا هاد الأستاذ سجل داك الكور ودارو في منصة رقمية، كيولي منتج قابل يتباع لآلاف الناس في دقة واحدة بلا ما يزيد هو في المجهود البدني. هذه هي القابلية للتوسع، وهكا كيتم تحويل المهارة لأصل رقمي كيولد دخل مستقل عن الوقت. نيشان، هذا هو الذكاء المالي الحقيقي في العصر الحديث. رائع جدا. دابا هذا التنظير وهذا التحليل العميق ديال علم النفس، الهياكل القانونية، البيئة والصبر المركب، هاد شي كامل مذهل، ولكن كيحتاج لواحد النقطة ديال الانطلاق، شي خطة عملية لتخرج الشخص من حالة رد الفعل لحالة البناء الممنهج. وهكذا كنوصلوا للجانب التطبيقي ديال الكتاب. وهنا كنوصلوا لأهم جزء في المصدر اللي كيقدم خطة عمل دقيقة لمدة 90 يوماً. هاد الخطة كتضمن خطوات بحال إعادة تنظيم النفقات، بدء مسار دخل إضافي، إعادة هيكلة الديون، وتثبيت عادات مالية يومية. 90 يوم باش الواحد يبدل المسار ديالو. الهدف هو مدار واحد إعادة ضبط شاملة للحياة المالية. هاد الخطة كتفكرني حرفياً بعملية إعادة ضبط المصنع Factory Reset اللي كديروها لشي هاتف ذكي ملي كيعمر بالفيروسات والملفات اللي ما عندها حتى معنى وكيولي ثقيل ومتبلوكي، كتفورماطيه باش يمسح كاع داك العبء ويرجع خفيف وخدام مزيان. ولكن من الناحية الأكاديمية والنفسية، علاش تم الاختيار ديال 90 يوما بالذات باش نشوفوا هاد النتائج ونديروا هاد الفورماتاج؟ التشبيه لإعادة ضبط المصنع جد دقيق وملائم، لأن العقلية المالية للأغلبية فعلاً مثقلة بفيروسات ديال معتقدات خاطئة وعادات استهلاكية سامة تراكمت لسنوات. اختيار مدة 90 يوماً ماشي رقم عشوائي تحط غير هكاك، بل هو مبني على أسس علمية صلبة في مجال علم النفس السلوكي وعلم الأعصاب. يعني عندها تفسير علمي دقيق. الأبحاث كتبين
باللي الدماغ باش يخلق مسارات عصبية جديدة قوية أو نيوروبلاستيسيتي ويفكك المسارات القديمة كيحتاج الواحد الدورة زمنية محددة. هاد 90 يوماً كتنقسم عادة لثلاثة ديال المراحل أساسية ومختلفة في الميكانيزم ديالها. إذن هي ماشي غير 90 يوم مسطحة، كاين تدرج في العملية. كيفاش كتم هاد المراحل بالضبط؟ بالضبط، هي مراحل متدرجة. المرحلة الأولى اللي هي 30 يوماً الأولى هي مرحلة المواجهة وتفكيك العادات. هذه كتكون أصعب مرحلة، وعلاه هي الأصعب؟ حيث فيها كيدير الشخص تدقيق صارم للنفقات ديالو، كيواجه الواقع المؤلم ديال شحال كيضيع، وكيقطع المصاريف غير الضرورية. الدماغ في هذه المرحلة كيقاوم التغيير بشراسة، حيث ولف الراحة ديال العادات القديمة. والمرحلة الثانية؟ المرحلة الثانية أي 30 يوماً الثانية هي مرحلة البناء والهيكلة. هنا من بعد ما تم إيقاف النزيف المالي كيبدأ الشخص في إعادة هيكلة الديون ديالو باش يقلل الفوائد، وكيبدأ الخطوات الأولى في بناء ذاك المسار ديال الدخل الإضافي القابل للتوسع اللي هضرنا عليه. هذه مرحلة كتحتاج جهد ذهني كبير وتنظيم. يعني من بعد ما حبسنا النزيف كنبداو نبنيو الساس الجديد. وشنو كيطرا في المرحلة الأخرى؟ المرحلة الثالثة 30 يوماً الأخيرة هي مرحلة الأتمتة وتثبيت النظام. في هذه المرحلة ديك العادات ديال الادخار والاستثمار كتويك اوتوماتيكية، ما كتحتاج قوة إرادة. والأهم في هذه المرحلة أن الشخص كيبدأ يشوف نتائج ملموسة، بحالاش هاد النتائج؟ بحال أن الديون بدأت تنقص، أو أول مدخول من الأصل الرقمي بدأ كيدخل. هذا الانتصار الصغير في ظرف 3 أشهر كيخلي الدماغ يفرز هرمون الدوبامين بكميات محترمة، وهذا الدوبامين هو اللي كيعزز الثقة في هذا النظام الجديد. وكيعطيها الدافع باش يكمل. نيشان كيخلي الشخص مستعد يكمل المشوار ديال بناء الثروة لسنوات طويلة، ماشي كواجب ثقيل ومرهق، بل كنمط حياة جديد وممتع. 90 يوماً كافية باش تحول الفكرة لواقع ملموس كي يرفض الدماغ يتخلى عليه. صراحة هذا التفصيل كيوضح باللي اللعبة مدروسة مزيان. هذه الرحلة اللي دزنا منها في هذا التحليل المعمق كتخلي الواحد يعاود التفكير في كل قرار مالي وكل ورقة نقدية كتدوز من بين يديه. بالصح، كتخليك تشوف الفلوس بمنظور آخر كلياً. بدينا من العقل وفهمنا أن الثروة كتبدأ بتحديث نظام التشغيل الذهني وإلغاء برمجة الندرة اللي كتسجل الإنسان في حالة البقاء. دزنا الفهم القواعد الخفية والهياكل الاقتصادية وشفنا الميكانيزم ديال صدمة 1971 وكيفاش الفلوس الورقية كتدوب بحال الثلج في صحراء تضخم، وهذا الشيء كيحتم على الواحد يبني ثلاجات متمثلة في الأصول والحماية القانونية. وناقشنا حتى الجانب العاطفي. ناقشنا الأهمية القصوى ديال الصبر المركب اللي هو ماشي انتظار سلبي، بل أنظمة أوتوماتيكية كتحمينا من الفخاخ العاطفية المتمثلة في الخوف والطمع. وفهمنا كيفاش أن البيئة والمحتوى كيقدر يبنيك أو يهدمك، وضرورة بناء دخل قابل للتوسع. وأخيراً فككنا خطة 90 يوماً بمراحلها الثلاث كزر إعادة ضبط المصنع باش الواحد ينطلق بمنظومة جديدة كلياً. رحلة غنية عميقة ومترابطة بشكل مذهل. هي فعلا رحلة كتحفر في العمق ديال الوعي المالي، وكتأكد لينا بلغة العلم والمنطق باللي المال ما عمره كان مجرد أرقام في شي حساب بنكي، بل هو انعكاس دقيق للهوية النفسية، للعادات اليومية وللهياكل والأنظمة اللي بيبنيها الإنسان في فترة حياته باش يضمن الحرية دياله وديال الأجيال اللي جاية من بعده. وبما أن هذا المصدر كيأكد أن واقعنا المالي اليوم هو بكل بساطة مجرد نتيجة وإنعكاس للبيئة وللمحتوى اللي استهلكناه في الماضي، هادشي كيخلينا نختم هالجلسة التحليلية بواحد التساؤل عميق جدا كيدفع للتأمل. شو هو أول مقطع فيديو أو أول محتوى صوتي أو أول كتاب غادي يتم استهلاكه فوراً من بعد ما تسالي هذه الدقائق؟ وشو هي أول محادثة غادي يتم خوضها اليوم باش تكون هي الشرارة الحقيقية للانطلاق في المرحلة الأولى من خطة 90 يوماً؟ كنشكر الجميع على حسن المتابعة ونتمنى إن هالغوص في التفاصيل كان مفيد وممتع، وتبقوا على خير.